هنايا بحال اللي كتشوفوا معايا، خديت الزيتون كحل، حيدت له العظم ودرت واحد ال quantité ديال الزعتر. بحال اللي كتشوفوا، تنقيوها من الحجر وداك الشيء. والزيتون الكحل بحال اللي قلت لكم، ها هو حيدت له العظم، وغادي نطحنهم دابا، نهاشيهم بجوجهم، عاد نزيد عليهم الجبن. خليكم معايا. هنايا غناخذ واحد الكمية ديال الجبن وغادي نزيدها على الزيتون ديالي والزعتر ملي طحنتهم. شوفوا كيفاش جاو هانتوما. يعني quantité، اي quantité ولا اي جبن بعدا نتوما بغيتو، اولا اي جبن نتوما بغيتو ديروا، مثلث، مربع، هذا ديال السطيله، اللي عجبكم نتوما ديروا مع الزيتون كحل مقطع مطحون مع الزعتر. العجينة ديالي ها هي. العجينة شنو فيها؟ فيها زلافه ديال الفينو، نص زلافه ديال الزرع، القمح زعما اللي بالحمره ديالو ياك، وزلافه بحال اللي قلت لكم ديال الفينو، وثلاثة زلايف ديال ال force، شوية الملحه، شوية الزعتر، طريقه المهم قد الحمصه ديال الخميره، قد المحمصه. صافي، خليتها ترتاحت على خاطر خاطرها. دابا كورتها بحال اللي كتشوفوا معايا، كورتها بحال هكا. هنا غتشوفوا double، فين ما تشوفوا كبيرة شوفوا معاها وحده صغيره. غادي نعمر الكبيرة ونلويها بالصغيره باش ما تخرجش لي الحشوه، و même temps كيجيو مورقين بزاف. ودابا تشوفوا معايا ان شاء الله بحول الله. بهادي درت هنايا شوية ديال الزيت باش غادي غير باش غادي نفرق هنايا. ولكن التوريق هنا درت له، بلاتي، التوريق هنا درت له شوية ديال الزبدة ديال البواطه مع شوية ديال الزيت. هذا هو باش غادي نورق، لان حيت ما فيهمش ليدام، الحشوه اللي دايرة انا ما فيهاش ليدام ياك. وبحال اللي قلت لكم هنايا دايرة الزيت بوحديتها باش غادي نفرق. وهنايا جديت شوية ديال الفينو ودرت معاه شوية ديال خمارات الحلوة بحال ها نشوفوا ديال الزعتر. وهنا درت الفينو، درت معاه شوية الخمارات الحلوة باش هو غادي نفرق. هذاك راه الزيتون ماشي زعتر. وصافي، ودابا غادي بحال اللي قلت لكم ندير وحده في وسط وحده، وحده في وسط وحده، وحده في وسط. وانا كنفرق بالزيت والزبده، وكذلك كندير شوية الفينو مع الخميرات الحلوه، وعاد ندير الحشوه.